خوتي المشاهدين والمشاهدات، عملت واحد الغلط مع قناة محبوبه، مع فاطمة الزهراء، وجيت نصلح الغلط ديالي اللي انتقدوني عليه عده الناس، وخير بيد الناس انتقدوني عليه. وصراحة الله كان الانتقاد في المحل ديالو، وبزاف د الناس قالوا لي ديتي ال cadeau ريان وانس وايه وملك، ولو ان cadeau بسيط. الصراحة الله وما عجبهم وبينوه في القناة ديالهم وعطاولوا القيمه، ما نكذبش عليكم الصراحه. وقالوني علاش نسيتي العايل فاطمة الزهراء. خوتي المشاهدين والمشاهدات، الانتقادات ديالكم كاملين كانوا في المحل ديالهم، والانتقادات ديالكم كانوا فوق راسي. انا هاد الغلط دار بدون مقصود، انا ما قصدتش. وحسب ريان واناس كيبانوا بزاف، صفوان واقيلا صفوان ديال فاطمة الزهراء ما كيبانش بزاف، تنسيتو، ما نكذبش عليكم، نسيتو وجيت نصلح الغلط ديالي الصراحة الله. كما وقع لنا اش كيقولوا لنا فاطمة ياويا، وعاوتاني كما وقع لفاطمة ياويا وفاطمة ياويا محمد سرضت نمي حليمة وتيتيش وديك الشيء، انسات رشيده، عملوا لها متتبعين كما عملوا لي ليلي، كما عملوا لي ليلى عملوه لي ليلي. زعما صراحة الله تحياتي، صلحت الغلط ديالها حتى هي، صيفطت لهم عاود هي. وانا اليوم جيت نوريكم اخوتي صيفط اش كيقولوا له هذا اليوم. كنتمناو يكون ما كانش غلط. انا cadeau ديالي بسيط، حيت انا صراحة الله الانسان ماشي صراحة الله قناة محبوبه ماشي ناقصه regalos ولا خصك تعطيله ولا خصك، هذه كهدية كتعطيها لواحد الانسان عندك عزيز. وهما صراحة الله ملي كتعطي لهم شي حاجة عاود، يعني الناس متواضعين كيبينوها في ال vidéos ديالهم. هذا اصلا هذا عملت له هنايا نزار، هذا العايل ديال محسن، هذا العايل ديال محسن عنده 5 سنين واقيلا ما 4 سنين. المهم انا كنشوفو غير كيهزو باه محسن. تحياتي لخاي محسن اللي عمل معايا واحد le geste كبيرة بزاف الصراحة الله، هو السبب ديك الفيديو باش طلع عند tendance، عمل معايا واحد الشيء كبير الصراحة الله. وتلاقاني بالطونوبيل هو وملاك، ملاك العائلة اش كيقولوا له ديال رشيده، ورشيده قالت له تلاقاها. زعما الصراحة الله قناة محبوبه عملت معايا واحد ديك الشيء كبير، انا كنشوفو قداش هو صراحة. شد ليا الكاميرا وصورت الفيديو وكلهم متواضعين، عملوا معاها فيديو صراحة الله. كنقول لك شكرا اخي محسن، كتستحق شي حاجة اكثر ما هذا راه cadeau بسيط. هذا ديال فاطمة الزهراء العيل ديالها، شفتو رقيق بزاف، يعني غير نصلح الغلط ديالي وصافي. انا نسيت صراحة الله، كنتمنى فاطمة الزهراء تسمح ليا. وهذا ديال ولدها بصح برودة في اطلس، ما اخرين ديت لهم الابيض وهادو ديت لهم الكحل ومشرك فيها ال gris وداك الشيء. هذا فاطمة الزهراء صراحة. وما نساوش يا خوتي واحد اش كيقولوا لا، واحد الكسوة ديال اش كيقولوا لا العائلة ديال بوجمعه ورابحه، العائلة تيفي ديال بوجمعه. هذه العائلة ديالو شريتها لها فحال ها هي، ها شريتها لها فحال دمالك وايه. صراحة الله بوجمعه ما نساش الخير ديالو، حل ليا الباب ديالو، لا هو ولا اش كيقولوا له ولا اختي رابحه، ضيفوني في الدار ديالهم. وهذا ديالها عاود كما البنيتات اخرين. انا صراحة ما نكذبش عليكم مشيت مزروبه، داكشي كان مزروب ما كنتش عواله، وكنتمنى يقبلوا مني هاد ال regalo بسيط. اختي رابحه الصراحة الله كتستحق شي حاجة كبيرة، ولكن نفكر لها البنيته ديالها حتى هي. فتحني بابو انعست ومشينا للعرس مع بعضيتنا. مرة الاولى استقبلني في الدار ديالو، اكليت وشربت والحمد لله، عملني واحد الاستقبال عظيم جدا. انا اللي كيعمل معايا شي حاجة راني ما كنساهاش صراحة الله. هاد الجلابه هذا خليوها حتى توصل. هاد الجلابه هادي ها هي، المهم خليوها مفاجاة، هادي خليوها مفاجاة، ما نقولوش يدمن، خليوها مفاجاة. هاد الجلابه هادي اخوتي كذلك هو مثال د رمضان د الصلاة ود كلشي، خليوها مفاجاة حتى يبينوها هما في الفيديو ديالو. المهم كنتمنى يقبلوا عليا المتتبعين ديالي هذا الفيديو البسيط، هاد ال regalos بسيط اللي درت. صراحة الله اللي غادي ال regalo اللي غادي تدي، شوف هاد الفيديو، هاد ديك كيفاش كيضعف لي، ما فهمتش علاش qualité ما كيبقاش. كنتمنى يقبلوا مني هاد الهدايا. صراحة الله قناة محبوبه واكله وشبعانه والحمد لله بخيرها وبالخميرها، ولكن ملي كدير شي حاجة ولا un cadeau ديال 10 دراهم كتبينو في الفيديو ديالها، كتكرمك واحد الكرم كبير، واللي ديتي قناة محبوبه ما غاديش تندم عليه. الصراحة الله كيعطيو الوقت الانسان تصور معاه، وشحال فيهم د الخطر اخوتي، ومشحال من قناه، ومشحال توكل، ومشحال تشرب. شوف كينقصني ال qualité في هادي. اللي غيقول العيب في قناة محبوبه الله سبحانه وتعالى اللي غادي يخلصو. اللي خسر قناة محبوبه وندم عليه باغي يرجع، قل له راه خسرتي بلاصتك. صراحة اللي كان كيجيب 100,000 و200,000 مع قناة محبوبه، دابا رجع يجيب 10,000 بزز. حيت علاش؟ ما حمدش الله وشكرو. قناة ما جات تعمل قناة محبوبه، كانت قناة محبوبه صراحة الله. وكنتمنى ان شاء الله يا رب العالمين هاد ال regalos يوصلوا بخير وعلى خير. وشكرا لكم انا المنتقدين ديالي. صراحة الله شنقول لكم، عملوا معايا واحد le geste زوين بزاف، خصوصا خاي محسن. صراحة عمل معايا واحد le geste زوين زوين. رشيده كذلك هو مثال، تجيبني من سيدي عدين ازرو، تفرشني، انعس، كول، شرب، تهود معايا. يعني حنا ملي كنتلاقاو بعضياتنا الروافه كنشكيو على بعضياتنا مزيان، وكنتهودوا بالريفيه وبزاف د الحاجات. ايش غنقول لكم، هذا هو المهم. والانتقادات ديال المتتبعين ديالي فوق راسي، منكم كنتعلموا، منكم كنطلعوا، منكم كنهبطوا، منكم فيكم بزاف د الحاجات. الا ما كنتوش نتوما ما كاين والو. انا هاد الانتقاد اللي باش انتقدتوني وقلتوني علاش نسيتي العيل فاطمة الزهراء، اقسم بالله العلي العظيم كاينين الناس اللي كتبغيني كتسكريني تعالي، كتعرفني ما قارياش، كتقولي ربيعة شنو قالوا لك هنا، شنو قالوا لك هنايا، عطيني بنتك تقرا، شنو قالوا لك، شنو قالوا لك. وفعلا كانوا الانتقادات ديالكم على راسي وعينيا. حاجة من اللي انا نسيتها، هانتوما فكرتوني فيها، فهمتوني؟ انا نسيت وانتم فكرتوني. صراحة الله mais كون شي فكرتوني ما غاديش نصيفط، راه ديت على داكشي هذا ولا نشوف التعاليق ما علقتوني شي بحال هكذاك، فهمتوا؟ كنقول لكم شكرا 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 المتتبعين د اش كيقولوا لا د قناة محبوبه، د مربوحه، د البهجه، كاملين بكم كنقول لكم شكرا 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 جزيل الشكر. هاد التليفون كيبيني فيها سلاس pero هيدا النوام ما كيجينش التصوير فيه زوين. وكنقول لكم شكرا بدون استثناء، واحد تحية كبيرة لقناه محبوبه، كنتمناو نشوفوها دائما في المراتب العليا صراحة الله. واللي باغي يطيحها يجيب ربي عالمين، هما اللي غادي يطيحهم. وكلت وشربت ونعست وبزاف د الحاجات، وفي نفس الوقت الانسان يخرج يقول فيها العيب ما كيقرش فيها الخير. كنقولوا له الله يهديكم، والسلام عليكم.